الخير، صباح الخير، بونجورات، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا لاباس. صباح الفرحة والأمل، إن شاء الله يا ربي صباحتكم كلها خير وأياماتكم كلها زينة يا رب. شنو أحوالكم البنات؟ رجعت لكم فيديو جديد، هاني حبيت نطلع عليكم. حاولت ال maximum حاسيلو باش نجمع حاجات ونطلع عليكم على بكري. شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا لاباس يا ربي كلكم اللي تبعوا فيا. أنا الحمد لله يا ربي والشكر لله يا ربي، حامدين وشاكرين النعمة، الحمد لله يا ربي لاباس. هاو فيديو حاسيلو جيتكم بيه، بديتكم هكا وريتكم هكا الشتوية كي ريتو الطقس كيفاش، ما شاء الله ما شاء الله على الطقس. مطر رجعت déjà النهارين هذوما، رجعت بردت شوية توا presque الجمعة هذه امبارح وكل رجعت أنا مطر تصب وكل رجع البرد. ايش باش نعمل؟ الحمد لله يا ربي، ان شاء الله ربي يعطينا خيرها وكل اللي يعطيهونا ربي كله به بقدرة ربي. حتى كان نحن نبداو هكا نتقلقوا كل، أما الحمد لله يا ربي كل شيء يعطيهونا ربي نحمدوه ونشكروه عليه، هذاك فضل من عند ربي سبحانه. والمطرة هذه أكيد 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 ربي سبحانه باش يعطينا منها الخير والبركات والمنفعة أكيد. عملت فطير خفيفي كيما ريتو البنات، عملت عظم وقهيوة وكهو طرف الزبدة وكهو. عملت فطير خفيفي كل نهار وقاسمو بالطبيعة. وتوا عاد نبداو نقصو بشوية بشوية من الماكلة ونقص شوية من القهوة، جينا إن شاء الله شهر رمضان على الأبواب، donc نحاولوا أن نقص شوية في الماكلة. ولهنا باش نوريكم مشتريات عزيزة déjà، والفيديو اللي متاع هذايا صورته قبل متاع فطور الصباح، فهمتوا؟ حسيو هذه شريتهم من عزيزة نهار الأربعاء. شوفوا لي أكا masterpiece كما يقولوا، محليها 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 متاع الزبدة، أكيد راكم برشا شريتو منها. سومها raisonnable على الآخر، وهي ياسر محليها و cute، وكل اللوح اللي فيها محلية، والبلار حسيو بالحق. تهبل متاع الزبدة، أنا عجبتني على الآخر. وهذوما البنات خديتهم قبل، هذوما البنات خديتهم عندي période، نتصور اللي شريو منهم الفازت هذوما يعرفوا عندهم مدة. يا اخي كي قلت مادام هما déjà انا مخبيتهم ان شاء الله يا ربي شهر رمضان ان شاء الله ربي يجيبوا على خير، وليت هما déjà هذوما مشتريات بقدرة ربي باش نستعملهم في رمضان، يعني ان شاء الله يا ربي. الزبدة صحيح حليتها ما نجمتش نصبر عليها، اما الاخرين بقدرة ربي باش نخليهم شهر رمضان هكا متاع فازات، فهمتوا؟ وليت قلت خليني نوري مع بعض كل شيء. انا جبت هكا قولكم في كعبتين هذوما قداش عجبوني، وعجبتني فصل البابيون اللي فيهم من فوق يقتلوا. déjà وليتو الكتكوت وانتي حاسين شيء بس قالي نحب نمس البابيونات، وريهم لي محليهم وقداش شريتيهم هذم. وما شاء الله يعس عليا على كل حاجة نشريها هكا جديدة، يقول لي محلاها هذه جديدة، ها وقت شريتيها، يحب نوريها، حتى منين شريت وقت شريت، ويحب يحب يمشي معايا حتى يشري. نكاو بالرسمي مش normal الوليد مع الأم، راه يبداو واضحين بالحق، لاحظتها أنا. كهو خذيت هذوما لصحنا عجبوني برشا، en plus هما بالحق bon plan، معناها رخاص ما همش غاليين برشا، و en plus هكا ال thème حسيتهم هكا رمضاني فيهم متاع حاجة حلوة، يمشي salé يمشي كل شيء، محليهم لصحنا. شخت عليهم على الاخر حسيلو والله ما شاء الله عزيزة بالحق تتحفنا كل مرة هكا حاجات، وكيما ساعات كيما نخوش نندم والله. هيكاو خديت هادي زايدة، أنا هكا عملت لها programme في مخي متاع حاجاتك إن شاء الله يا ربي بقدرة ربي السميع العليم في شهر رمضان. عجبتني تحفونة، وأنا ما عنديش منها هذايا الحق، معناها ما شريتش منها قبل، ما كنتش intéressée كيما بالحق ما كنتش intéressée بالحكاية هذوما الجملة ما كانوش على مخي، كان جاو من قبل معناها راكي مريتو هو شو عندي، اما هذوما الحكايات ما كنتش خامة فيهم جملة قبل متاع المعون، عادي عايشة بلي عندي يعني الحمد لله، فهمتوا؟ توا هكا وليت عندي الغرام ولا هكا. خديت هدايا محلاها كل bonbonnière هكا، وهذم هما المشتريات الخفيف، ان شاء الله يعجبوكم يا ربي. تو كل مرة بقدره ربي نشارك معاكم شوية حاجات ناخوهم لشهر رمضان. كهو. هذوما هما المشتريات الخفاف. قولوا لي رايكم البنات في les commentaires عاد ما تنساوش. حسيلو وهنا باش نعمل طاجين لحم مفروم، ما نعرفش اكيد راكم تعملوه طاجين لحم مفروم. معناها ناخذ لحم مفروم، نحط بصل معدنوس واللحم مفروم في شوية زيت في المقله، فوحهم نسوتيهم عادي، معناها نقليهم ونسوتيهم في المقله. ومن بعد داك اللحم مفروم هذاك نحطو في un bol كيما شفتوا، ونحط الجبونات اللي عندي والعظم والقوطه، وانتوما لكم الاختيار شنو تحبوا تزيدوا تحطوا. اما نتصور هكا كيفي، خاطر déjà اللحم مفروم قوي ماهوش كيما الدجاج. هكا وباش نخلط مليح مليح كيما قلت لكم، وباش نحطها في ال four. déjà ال four يسخن على 180 درجه. عملت الطبق متاعي بالزبده من اللوطه باش ما يشدش الطاجين وكل وكهو. وهذيك هي بالطبيعة الفاحة déjà فوحت انا في اللحم مفروم، donc زيد باش تفوحوا، فهمتوا؟ تبدا هكاكا امورها مريقله. جربوا البنات، ياسر بنين الطاجين باللحم مفروم، والله ياسر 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 بنين. حسيلو قبل ما ننسى ساعة، خاطر انا نقعد نحكي وننسى باش نحكي في الموضوع هذا. déjà المرة اللي فاتت نسيت باش نحكي، والمرة ذي déjà باش يهزني الكلام وننسى. حبيت نشكر قناة اللي هي قناة عزيزة على قلبي برشا، وقفت معايا مش normal، ديما تحكي عليا في فيديوهاتها. نحب نقولها ربي يبارك لك وربي يعطيك الصحة والعافية، وأكيد راهي عرفت روحها اللي هي قناة نيرو شانيل. نحب نقول لك يعطيك الصحة وربي يبارك لك، محليك محليك محليك. قداش المرة تحكي عليا في قناتك، قداش المرة تسميني بالاسم، تحط تاجي القناة بتاعي على الفيديوهات بتاعها. déjà مش كان انا تحكي على برشا قنوات اخرين. ياسر امرأة طيبة مساندة داعمة، ربي يبارك لك، ربي يعطيك الصحة والعافية، وربي يفضلك وليدك. بالحق انت من اطيب القلوب اللي انا ريتها بالحق، والله مش normal. انا فما عباد ما نحبش، فما حاجات ما نحبش ندخل فيهم، ما فما عباد حتى في اليوتيوب معناها نعمل لهم انا commentaire و j'aime وكل، حتى كي نهبط انا ما même pas حتى تعمل لي j'aime ولا تعمل لي حتى قلب commentaire، فهمتوا؟ بالحق مش تعرف دي فما عباد تدعمك من غير ما انت تقول، كيما نيرو شانيل. حتى مرة ما قلت لها أنا والله نتفرج فيها ونلقاها تحكي عليا المرة الأولى المرة الثانية، حتى في les commentaires معناها، حتى كي أنا نبطة تقولي وينك، حتى كي أنا نرخ ساعات تقولي لي رد بالك، فهمتوا؟ والله أكيكة معناها من عند ربي. يعطيك الصحة يا أختي والله، وإن شاء الله يا ربي قناتك زادة ترجع كما كانت وأحسن، وقدرة ربي على قلبك الباهي هذيك، قدرة ربي راه باش ترجع أحسن حتى من قبل والله. وخاصة احنا ديما presque ديما تجبد قنوات، مش كان أنا معناها، كان كل واحدة فينا تدعي لك دعيوة خير تشوف معناها كيفاش تولي القناة، فهمتوا؟ فما بالك خاطر كل إنسان يعمل حاجة طيبة ترجع له راه. وبرشا قنوات محليهم قاعدين ندعموا في بعضنا، وإن شاء الله يا ربي الكلنا من حسن إلى أحسن. إنسان يحب الخير لروحه ويحب الخير لغيره زاده. وكها هي قناة معناها enfin ماهيش حاجة كلي باش نعيشوا بها مدى الحياة، وإلا معناها حاجة اللي باش معناها تمرضك، ولا حاجة كيما كي باش تخليك توصل معناها تعمل حاجات خايبين، ولا انك باش توصل تحسد غيرك. هي مالها معناها قناة انا والله عملتها بالحق شيخ عليها مش normal، معناها انا من غير القناة مانيش عايشة الحمد لله يا ربي، وهاني مانيش قاعدة ندخل منها في حتى فرنك، ومازلت جديدة كل والحمد لله، معناها الارزاق من عند ربي سبحانه. اما ما حليها كي تربحها عبيد والله، les commentaires خير من اي حاجة اخرى، خاطر الكلام الباهي محليه. هكا قوس وحليت، خاطر حبيت نشكر نيرو شانيل برشا برشا. المرة اللي فاتت نسيت باش نشكرها، والمرة هذه قلت لازم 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 ما ننساش، نقعدش نحكي ويزني الفيديو وننسى باش نجبدها، فهمتوا؟ هكا. اكيد برشا جاوني منها، قولوا لي رانا جيناك من قناة نيرو شانيل. مرحبا بكم الكل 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 اللي جيتوا لي من قناة نيرو شانيل، والا اللي دخلتوا للقناة جدد، مرحبا بكم الكل. واكيد تعرفوها، معناها اللي باش يسمعني تو يتفرج في الفيديو اكيد الكلكم presque تعرفوها. هكا حبيت نوريكم les veilleuses اللي خذيتهم جدد. انا ما هو كانوا عندي وكسرهم لي ولدي الزوز، ملي ولا يمشي جبد الاولى طيحها وجبد الثانية طيحها. هاي قلت انا مالا حتى للي يكبر هو، اما هيك الخنفوسه بنتي هذيك تو خايفة منها انا، خاطرش تعمل عميل خوها. حسيتو خذيت هذوما les veilleuses خاطر بيت النوم تاعي قعدت بليش، اما محليهم يهبلوا يهبلوا يهبلوا. راهو البارح تهبل كبيت النوم ما شاء الله تهبل، اللهم بارك. راهو قداه زاد اكل الدفء، عرفتو cosy هكا وريحتها بنينه وبخرتها وهزيت قيوتي وقعدت غادي. والله ركشت بنتي ريقتها وانا ركشت غاديكا، حطيت كتاب قعدت نقرا حتى للي سيي، عرفتوا طارت لي حتى طارت النفحه، فهمتوا؟ محليها محليها محليها. قديش ارتحت في مع طقس بارد ومطر تصب. ما نحكي لكمش يا البنات على كالجو، تصوروا توبة معناها قهوة سخونة وبخور يعجعج ومطر تصب البرد نسمع فيها هكا تك تك تك، وزيد حطيت الضو حسيته من هنا من هناك cosy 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 مش normal، دفء باش يخرج من الفيديو. محليها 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 مش normal. عندي برشا انا على les veilleuses وقعدت اللوج، عجبوني هذوما يمشيو مع بيت النوم. en plus ال touche ال doré اللي باللوطه مش هكا ال doré اللي مشعشع، محليه ال doré نتاعها ياسر مزيانه، ياسر شخت عليها، ياسر محليها، ياسر فرحت بيها على الاخر. عطيني رايكم البنات في les commentaires، قولوا لي عجبوكم ولا لا. انا عجبوني على الاخر، الحق عجبوني مش normal مش normal مش normal، مقتنعة بيهم 100% مش 100%. هكاك هاكا جاي ان شاء الله يا ربي يجيبوا على خير شهر رمضان. حبيت نعمل تنظيفه لبيت النوم، والله حبيت حتى الشباك نغسلو، اما مطر تصب وكل، قلت c'est pas la peine اليوم، خليت نعمل له حتى ضربه هكا مسحه، معناها هكا مسحه وكها من غير ما نقعد نغسلو ونزرزق في الدنيا. وقت شفتوا معناها طقس بارد الايامات هذوما، شوفوا محلاها، راكم تشوفوا في مسحبة الدنيا ومطر. حسيت وصورت لكم والدنيا راهي ماهيش ضاوية برشا، معناها باش تشوفوها اللي هي ماهيش ضاوية بالكدا. سكرت كالشباك، رجعت ال rideau، حسيلو كما تشوفوا ما شاء الله اللهم بارك. اكل بيت دافية، وهني جبت قهوتي، والله مشيت عملت قهوة بالوقت نجري وجبت كلب ما بخرة بحذايا، بخرتها وكملت صورت، ومن بعديك مشيت قعدت هكا شربت قهوتي مرتاحة. ولهنا déjà وصلت بكم لاخر الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة، نحبكم برشا وان شاء الله في فيديوهات جديدة، وبسلامة.